أهلا مجددا مع أبونا شمعون لقراءة اللغة، قواعد اللغة الأشورية. الآن نحن في الحلقة 27. أبونا احكي لنا شو في بجعبتك. نعم. تفضل. أشوفكم عندي في جعبتي، في جعبتي، ما عندي في جعبتي. أيوة، ما هي؟ أيوة، أيوة، ها هو هذا. خلي أشيل هوني، هذا أشيله. أشيلها. okay، جدا. ظهرت. okay. ممتاز. انتهينا من اسم الفاعل. هلا نجي نشوف اسم المفعول، الفرع الأخير الرابع من الفعل، وهو اسم المفعول. شما خاشوشة. شما اسم، خاشوشة مفعول. ايوه. شما خاشوشة past participle بالإنجليزي. ايوه. وهو ذلك الفرع من الفعل الذي يشير إلى الشخص الذي عليه يقع تأثير الفعل، ويعامل معاملة الصفة، وله نفس خواصها سواء من ناحية الإفراد والجمع أو التذكير والتأنيث، ويصاغ من جذر الفعل بالطرق الآتية. أولا، من الجذر الثلاثي، من الثلاثي السالم. من الثلاثي السالم يكون بتسكين الحرف الأول وتغيير حركة الحرف الثاني إلى خواسة، أي كسرة طويلة، وإعطاء حركة سقافة للحرف الثالث، أي فتحة طويلة للحرف الثالث، وإضافة ألف الختام في نهايته. أمثلة: بارش، نفسه نفس الفعل من جديد، نأخذه كمثال. بارش يفرز، اسم المفعول يكون بريشة، نسكن الأولى، نعطي حركة كسرة طويلة أو بري بري للثاني، مو كسرة طويلة، هاي بالحقيقة الياء. كسرة طويلة هي إيه، يعني نعطي إي حركة الياء، أي الياء. تمام؟ لا، هاي قضية أنه لما واحد يريد يعبر بلغة أخرى عن بعض المسائل. صعب. عندها لغة ما عندها هي. وإعطاء حركة سقافة، أي فتحة طويلة الحرف الثالث، وإضافة ختام. عملنا هيك، سكننا الأولى، الحرف الأول يعني، أعطينا ياء بعد الحرف الثاني إي، صار بري بري، صار هذا ساكن الأول فالثاني بري، بعدين شا الشين أعطيناها فتحة طويلة وختمناه بألف البركة، فصار بريشة، بارش بريشة. وهاي الصيغة اللي حكى عنها كثير مرات الأستاذ، قال أنه هي اسم مفعول ولكن بمعنى فاعل. أي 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 أي. اسم فاعل. أي أي أي. إيه، فهاي هي الصيغة، هاي بريشة. يعني حتى الأفعال اللازمة، نحن هاي عندنا الأفعال اللازمة حتى إلها اسم مفعول عندنا. أها. إيه، في العربي هاي لا، ما في عندها. إيه، بارش بريشة، فيفرز مفروز. أيوه. داوق، داوق يلصق أو يمسك، يلصق مثلا. دويق، عفوا دابش، دابش دبيشة، يلصق مو يمسك، يمسك داوق، هذه دابش. أيوه. دابش دبيشة ملصوق. هذا دابش دبس، قلنا ما كلنا. أيوه أيوه أيوه. التصق الدبس بالإيد. دابش دبيشة، أيوه، دبيشة ملصوق. ناطر يحفظ، ناطور ناطر يحفظ. أيوة. نطيرة، نطيرة، شوف نفس العملية، تسكين الأولى، إعطاء إي للثانية، للحرف الثاني، وآ للحرف الثالث، وإضافة ألف. محفوظ، يحفظ فهو محفوظ. أما إذا كان الفعل معتل الأول فيتم بإسكات الحرف الأول، و إسكات الحرف الأول إذا كان معتل، أي المعتل، والباقي مثل السالم، باقي مثل نفس الخطوات الأخرى، يعني إعطاء إي للثاني وآ للثالث وختمه بأليف. تمام. فآخل يسكت هنا، شوف هاي حركة الشرطة المائلة. هاي أيوة. حلوة هذه هالعبارة أخذتها من عندك، أنا كنت أقول يبطل لفظها. أيوة. لا كتابة، تبطل لفظا ولا كتابة، ولكن أحسن أنه إسكات بالمرة، نسكت يعطي نفس المعنى، إسكات الحرف الأول و بحيث أنه ما يلفظ، ونعطي للثاني إي طويلة بدل إيه. شوف هذه إيه وهذه إي، هذه إي. خي تصير خي، آخل، آخل الجذر هو خي لا، خيلة، آخل يأكل، خيلة مأكول. أها. آخل خيلة. أها. يالد، يالد، يلد، يالد، شوف نفس أيوة. العربي، يلد، يالد. ليدا، الأول أسكت يا، أيوة. الثاني يعطيه إي طويل، بعدين الثالث أعطي عليه فتحة طويلة دا صار، وألف، حطينا ألف، ختمناه بالألف، صار ليدا. يالد ليدا، يلد مولود. آسر يربطه، آسر. سيرة، سيرة، سيرة مربوط، ألف سكتت، والثانية صارت إي سي، والثالثة آرا صارت سيرة مربوط. أما إذا كان فعل معتل الوسط يكون بتغيير حركة الحرف الأول إلى خواصة. شوف الأول إلى خواصة، هنا الأول يسكت، هنا الأول يسكن، لكن في المعتل الوسط الأول، الحرف الأول يعطى له حركة خواصة، أي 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 هذه الياء، أي الياء. أي الياء. وحذف الحرف الثاني، يحذف الثاني اللي هو شو؟ معتل. قلنا نحن في بعض الحروف المعتلة في بعض من اشتقاقات لمن يدخل الفعل في الاشتقاق والتصريف تسقط عن، تسقط يعني تحذف. فهنا تحذف الثاني، الحرف الثاني المعتل يحذف، فيصير يصير الآخل هذا نفسه الفعل. هنا الثاني، لا أخذنا فعل آخر لأنه هذا وهذا معتل الأول. معتل الثاني أخذنا هذه مائس، مائس ألف ثاني، مائس يمص يعني، ميسا ممصوص. أيوه أيوه. دائم يدوم، دائم أيضا عربي، دائم يدوم، صير ديما مدام. أيوه دائم ديما. دائش يدوس، صير ديشة مداس. شوف السين والشين قلنا بين العربي والسرياني شو اسمه تتبادل مواقع. أيوه أيوه. سلام شلامة. أيوه. يدوس داعش ديشة، فكثير هيك. أيوه. أما إذا كان الفعل معتل الأخير فذا يتم بتغيير، يتم يعني صناعة الاسم المفعول بتغيير حركة الحرف الأول إلى زلامة قصير أو كسرة قصيرة، وتسكين الحرف الثاني اللي هو المعتل، وقلب الأخير إلى أي المعتل، ثالث معتل عفوا، إلى يود مسقوفة، إلى يود ذات فتحة، ذو فتحة طويلة، وختمه بألف الختام. إذا كان معتل الأخير، هذا معتل الوسط مائس، معتل الأخير قارئ، الأخير المعتل يقرأ قرية، صير قرية. شو نعمل؟ زلامة قصير يعني كسرة قصيرة بدل كسرة طويلة، بدل فتحة طويلة، قا صير قر، ق ق، فلذلك قر قر، والثاني يسكن ري، قر ويا، الألف تقلب إلى ياء ونعطيها حركة فتحة طويلة، وقلب الأخير المعتل إلى يود، إلى ياء. الفظها عادات المقروء. قرية، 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 أيوة. قرية، أيوة، قرية، قاري، قرية. شاتي شتية، شاتي يشرب، شتية مشروب. ماخي يضرب، مخيا مضروب. مخيا مضروب. من معتل، إذا كان فعل معتل الأول والوسط فيتم بتغيير حركة الحرف الأول إلى خواصة أي الياء، وحذف الحرف الثاني المعتل والباقي كما في السالم. يعني شو؟ ننطي الفتحة طويلة للحرف الثالث ونختمه بأليف. فعندنا الحرف الفعل الوحيد الفريد يائر، يصير ييرا، ييرا، يائر. نسكن الأول، نعطيه، لا بالعكس، يعني نعطيه الإي، حركة إي خواصة، والثاني أليف اللي هو يحذف، والثالث الراء هي نعطيها فتحة طويلة را، يصير يي، يي را، يي را. اليود الأولى هذه يود حرف كامل، حرف يعني حرف، وهذه اليود الثانية تحتها نقطة هي حركة الخواصة الإي، إي، فيصير يي ورا، يي را. يجرؤ معناه مجروء، إذا بالعربي يصح لنا أن نقول مجروء. إيه، لا تستعمل. إيه. وهو الفعل الوحيد من نوعه كما قلنا دائما. من معتل الأول والأخير، إذا كان الفعل معتل في أوله وفي أخيره يكون بتغيير الحرف الأول إلى زلامة قصير، حركة الحرف الأول اللي هو دائما سقاطة، يعني طويلة، يصير قصيرة، إي قصيرة، يعني كسرة قصيرة، يعني بدل فتحة طويلة تصير كسرة قصيرة. وتسكين الثاني، نسكن الحرف الثاني ونقلب الثالث أي المعتل إلى يوت مسقوفة ذات فتحة، أي ذات فتحة طويلة. فيابي عندنا بالبداية عندنا يود، بالنهاية عندنا أليف، اثنيناتهم من حروف العلة. فيابي تصير يب يا، يب يا. الفتحة الطويلة صارت كسرة قصيرة، الباء الثانية سكنت أخذت عنها الحركة، والحرف الثالث اللي هو أليف قلب إلى ياء وأعطي له، أعطيت له حركة طويلة فتحة. يبيا، يابي يبيا، يخبز مخبوز، مخبوز، خبز يخبز مخبوز. شوف بين الخ والغ واحد مرات كثيرة الفم يخلط بيناتهم. يخبز ويغبز، يغر يغر يخبز، مخبوز بدل مغبوص مخبوز. شفت قريبين عن بعض، مخبوز مخبوز. خبصة خبصة. آتي يأتي، آتي هو الأول والأخير هو معتل، تصير اتيا، اتيا نفس القاعدة. نقلب حركة الآ إلى إ، والثاني نسكن، والثالث نقلبه إلى الياء مع عليها فتحة طويلة ونختمه بألف. يأتي مؤتي، مؤتي، مؤتى، مؤتى، هاي ألف قصيرة، مؤتى مو ياء، مؤتى. إذا صح لنا أن نقول بالعربي، ما أدري ما أدري ما أدري. يامي يحلف، يامي قلنا شفناها، يصير يم يا، نقلب الحركة آ إلى إ، والثاني نسكن، والثالث نقلبه إلى ياء الألف ونعطيها فتحة طويلة. يامي يميا، يحلف محلوف، وهو محلوف. أيوة. إذا كان معتل الوسط والأخير يكون بتغيير حركة الأول إلى خواصة، إلى إي أي ياء، وحذف الثاني أي المعتل، وقلب الأخير إلى يود مسقوفة وختمه بألف. يعني خاية والياء واليو، الياء والألف اثنيناتهم حرف علة الوسط والأخير، فنقلب خاية نقلبها، نسكن الأولى خاء، لا عفوا نعطيها نعطيها هذه حركة خواصة، حركة ياء. خاية تصير خي، من خاء تصير خي، خي. والألف تقلب إلى ياء ومعها فتحة طويلة، يا خي يا خي يا خاي خية. يعيش معاش. نعم. اسم فاعله كان خايايا خايويا خيانة، ثلاث اسم فاعل. في اسم مفعوله خية معاش. لا إيه اللي قلنا عنها يرثي، لا إيه يصير ليا، لا إيه يرثي ليا فهو مرثى، أظن يكتبوها هيك مرثى، إيه لأنه ليا. أيوة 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 صح. أيوة. جاء يبتهج، شفناها، يصير جية جية مبتهج إذا صح التعبير بالعربي. okay، هي إذا كان هذا من الاسم المفعول من الجذر الثلاثي. أما من الجذر الرباعي فصياغة اسم مفعول منه يكون كالآتي. من الرباعي السالم إذا كان سالم يكون بتغيير حركة الأول إلى رواسة، أي ضمة، رواسة أو يعني رواسة، وتغيير زلامة أي كسرة الحرف الثالث من الطويل إلى القصير، من كسرة طويلة إلى كسرة قصيرة الحرف الثالث، وإعطاء حرف الأخير حركة سقافة أي فتحة طويلة، وختمه بالألف. مثلا جذر وهمزم، هاي الجدي علينا كثير مرات كلمة همزم يتكلم، همزم همزم، فيكون هو هو الأول هاي يصير أو، هاي الرواسة ضمة، الميم تبقى على حالها مثلا ساكنة هم تصير هم، والزي طويل حركتها طويلة تصير حركة قصيرة ز زم، لذلك تشدد ما بعدها التي متحركة الميم، يكون لها نعطيها حركة فتحة فتصير هم زمة. ليش؟ لأنه ليش شددنا الميم؟ لأن ما قبلها كسرة قصيرة. أيوة أيوة قصيرة فتتشدد. أيوة. هم زمة، هم زمة، همزم يتكلم، همزمة متكلم عنه. أيوة. مشبر يجامل، مشبر من شابر، شابر جميل، شابر يجمل، مشبر يجامل. وشابيرة يعني جميل، شافيرو شافيرو يقولون بالغربي، شابيرة بالشرق. يجامل فتصير مشبرة، مجامل مو مجامل، مش مجامل إذا أكو في العربي ما أعرف، بس هي هيك يعني اسم مفعول مو اسم الفاعل. اسم الفاعل مجامل بالعربي، وبس بالأشوري مشبرانة. بشوف شيء يعني بعيد عن بعضهم. مشبرانة مشبرة، يعني مجامل ومجامل. مشبرانة مجامل، مشبرة مجامل. كربش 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 يغرف، يغرف ما كلهم يشيل، يغرفهم كلهم غرف. كربش يصير كربشة مغروف، غرف الشيء مو جرفة إنما غرفة. okay المهم هذا من السالم إذا كان سالم. ها أما الميمي منه من السالم، مي الجذر الميمي، فيكون مثله مع فارق واحد، وهو بتسكين الحرف الثالث بدلا من الكسرة القصيرة. هنا نعطيه كسرة قصيرة همزم الحرف الثالث، همزم كسرة قصيرة من، لكن هنا الثالث نسكنه نفس هذا فيصير نسكنه، والبقية نفس الشيء يصير مثل البقية مثل. فنأخذ المثال هو مباقر يسأل، مباقر مباقر يسأل، مبقرة يصير مبقرة مبقرة مبقرة. نسكن القاف هذه. هنا الثالث نعطيه زلامة قصير، هنا نسكنه مبقرة. أما الآخر في نفس الشيء فتحة طويلة، الأخير فتحة طويلة. مباقر يسأل مسؤول أو مساءل معه. مطارس مطارس، هذه جتي كان طارس طرز طرس مطارس مطارس يصنع، مطارس يصنع، يصير مترسة مترسة. ممكن يعني باللفظ تجي كأنها طاء، هي تاء، هي مطارس مترسة. كثير مرات واحد ما يقول مطارس مترسة، بس هي تاء كتابة. وقال في الحلقة من الحلقات الأخيرة أستاذنا بأنه طاء طرز طرس طرز طراس، فقال صراط جاي منها. على كل حال طارس مطارس مترسة، يصنع مصنوع. مكابش مكابش يجمع، مكبشة مجموع مجموع. okay الميمي، الميمي السالم. أما من الرباعي المعتل يكون بالطرق الآتية. من المعتل الأول يكون كما في السالم، كما في السالم المعتل الأول، يعني يهول يهول، يهول يهول، تمام، مثل همزم همزمة، يهول يهول. ثاني ساكن يبقى ساكن ها. الثالث من الكسرة طويلة تصير كسرة قصيرة، والرابع من السكون يصير فتحة طويلة لا مع الألف بعدين. يهول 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 يعطي، يهول معطى. أرمل هنا قلنا يترمل، أرمل يترمل، أرمل مترمل مترمل، أيوة أرملة، أرمل أرملة. أرقل يتأخر، أرقل متأخر. يهول أرمل أرقل، من يهول أرمل أرقل. okay. من معتل الثاني، هذا معتل الأول، فإذا كان المعتل الثاني كما في السالم أيضا، الثاني أيضا كما في السالم، يعني خيد خيد. هذا شوف واحد يقول هذا ثلاثي، مو عنده ثلاثة، خاء خاء ياء دال، لكن الياء هي مشددة مضاعفة، اثنين هم. خيد خيد يتحد، خيد خيد نفس الشيء، هم زمة يهول خيد خيد. فطبعا هاي ندمجهم، ندمغها، هي ياءين هون صارت ياءين، واحدة خي ياء أو هاي خي يد ده. الياء هذه تلعب دورين، دور الأمساكن يكون لل ايوه خي يد للمقطع الأول، خي ويد، خي يد متحد متحد، ما إذا ممكن بالعربي متحد، مو متحد، متحد اسم فاعل، متحد. نعم. هير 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 أيضا ياء، هي ياءين لأنه قبلها فتحة قصيرة، يساعد هير، يصير هير، هي مساعد مساعد. عربي مشكلة الاسم فاعل، مساعد أو مساعد. أيوه أيوه صح. هيمن يؤمن. نعم. الثاني هو معتل، هي من يؤمن، هي منا هي منا، أرقلة هي منا. هو ساكن قاف ق م لا نا، هي منا، نفس الطريقة نفس الشكل. طيب من معتل الثالث إذا كان حرفه الثالث مزيد، نأخذ مزيد هو الثالث هو اليود، يزيد مو يزيد، يزيد يزيد متعدي، مزيدة مزيد مزيدة، مثل السالم، الأول يصير ضمة، الثاني يبقى كما ساكن، والثالث هي من الكسرة الطويلة تصير كسرة قصيرة، يد، بعدين الدال تأخذ فتحة طويلة، مزيدة. مزاد، مو مزاد، مزاد، مزاد. مبين يظهر، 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 يظهر. يظهر، مبين، مبينة، مظهور. ظاهر هو اسم فاعل، مظهور هو اسم مفعول. أو حتى ممكن نقول مظهر أبونا. أو مظهر، أيوة، مظهر. بجوز. صح، يجوز، أيوة. مظهر مع الضمة على الميم، مظهر. أيوة هيك أفارم. أيوة، أيوة، أيوة. مبينة، مبين، مبينة. مميت يميت، يميت. مميت، ممات. أيوة، ممات. إذا كان معتل الرابع يعني الأخير، حرفه الأخير لأنه أربع حروف، يكون بتغيير حركة الأول إلى رواسة كالسابق، إلى أو، إلى ضمة، وحركة الثالث إلى خواصة، بدلا إيش؟ بدل الكسرة القصيرة تصير خواصة، أي ياء، إي تصير بدل إيه، إي. وقلب الأخير اللي هو معتل إلى يود، والألف دائما يكون، فهو إلى يود مسقوفة ذات فتحة طويلة وختمه بالألف. معنى قلط، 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 قل، طي، يا. شوف الياء أيضا هون تلعب دورين، دور تحت نقطة كحركة إي لما قبلها للطاء، وأيضا كحركة كاملة تأخذ عليها فتحة طويلة، بدل ما أن نعيد نكرر الياء فندمغهم في ياء واحدة، ولكن الحركات نخليها حركات تبين لنا. قل طية، هنا مزيدة حركة كسرة قصيرة، لكن هنا الأخير نعطي حركة إيد ياء. قل طية، الألف تصير ياء ونعطي ألف. هذه مو هالألف ها أستاذ سامي، هذه هالألف صارت ياء. أيوة، وبما أنه اسم فننهي نختمه بها ألف البركة هذه. وهذه الألف مو مال البركة، هي هاي ألف إلى ألف، ألف النقمة مو البركة. هذا حرف أصلي. إيه أصلي، أيوة. قلطية، إيه قلطية. من مشت يسقي أو يشرب، طبعا أعطيت المعاني مختلفة. مشت يسقي أو يسقي. مشتية مسقى، البستان يسقي البستان، فالبستان مسقى مسقا. ما أعرف إذا يكتبوها بالأليف أم بالألف مقصورة. أي ماشي، أظن الاثنين. ما أعرف. تمام. مسقي يسقي مسقى. مشتية مشتي مشتية. قلطي قلطية. مكري مكري مكري، ما لها علاقة بالمكر هذا. مكري هو على من كاري، كاري يعني يقصر، مكري يقصر. مكري أو يقصر، مكري فيصير مكرية، مقصر، مقصر. أيوة. معتل الأخير يكون يعني معتل الأول والأخير، نسيت الأول. يكون مثل سابقه أي معتل الأخير. عندنا فعل قلنا فريد وحيد، هو أرد، يتكثر أر، أر أليف را دال أليف، أرد أردية، مخثر، مخثر، ما له علاقة بالأرد يردي يرديه قتيلا أرداه. أيوه أيوه فكرت هيك. ما له لا علاقة، أرد يعني يتكثر. أما الميمي المعتل من المعتل، شفنا الميمي من السالم، المعتل أيضا في عنده ميمي لأنه في يكون به هذه نفس المسألة. أما الميمي المعتل يكون بترك الحرف الحرف الأول، بترك الحرف الأول الذي هو ميم ساكن على حاله، ميم ساكنة على حاله، وتغيير حركة الحرف الثاني إلى رواسة أي الضمة. هذه آشا تصير شو شو. إيه؟ وتسكين الحرف الثالث ونون ني تسكن تصير ن، وقلب الأخير اللي هو معتل إلى من ألف إلى ياء، وإعطائه كسرة طويلة تصير مشن يا، مشاني يصير مشن يا، مشن يا، مشن يا، مشن يا. تسكين حرف الثالث وقلب الحرف الأخير من ألف إلى يود ذو فتحة طويلة. مو إيه، متاني مشاني مشنيا. هسه ما أقدر أخلي النقطتين لأنه على العربي فما تصير، لازم أروح أبدلها. ممكن أبدلها هون، ولكن بعدين تصير لي مشكلة. أشوف، أحاول عشان إيه صار مشن يا، مشاني يصير مشن يا. متاني يحكي، متاني، متاني يحكي. متنيا، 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 متاني متنيا. هو هذا الميمي أصله هو تني، تني هاي الفتحة في التاء، تاو، تني نفس المعنى، يحكي تني. متاني متنيا، يحكي محك محكى، يحكى أنه. أيوه محكى. مشاري يبدأ، مشاري أو يشرع، بس ما أعرف إذا كان شريعة شرع مع عنده علاقة بها، هذه بحث آخر. مشاري يبدأ، يبدأ. مشريا نفس الشيء، مشنيا، متنيا، مشريا، مبدوء، يبدأ فهو مبدوء. هذه هي اسم المفعول. هذه الطريقة نصنعه أو نركبه أو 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 أو, أو ندقه. خاشق شالة يدق. أيوة. فهذه أربعة فروع أو مشتقات للفعل الثلاثي والرباعي. أيوة. السالم والمعتل في اللغة الآشورية. انتهينا منه. انتهينا. إذا عندنا وقت نأخذ أنواع الفعل، هاي قصيرة. أظن نتوقف هنا، لأني أنا مش عارف إذا كان أستاذنا كريستوف سيتصل بي أم لا. okay. يعني شيء مش واضح لي. نعم. فإذا هو عايز يتصل يبقى يتصل بي. أيوة. إذا يريد. فقط هيك، هذه بس عندنا صفحة واحدة. okay. نخليه للحلقة القادمة. الحلقة القادمة. علشان ما ناخذش من وقته لأستاذنا، ما بدري يعني إذا هو، لأنه عامة الساعة 7 هو بيبدأ الحلقة بتاعته، وإحنا بدينا الحلقة بكلام طويل عريض، يعني من بدل ما نبدأ حلقة بسرعة. على كل، أنا شاكر فضلك أبونا، يعني عملنا اليوم أكثر قرابة ساعة و40. حلو جدا، حلقتين ممتازين ممتازين. أنواع الفعل خليه للحلقة القادمة. أنواع الفعل الحلقة القادمة لل 27 أو 8 27. بتصير هلا 27 بعد 28. أيوة حلقة 28. okay. طيب أنا شاكر فضلك أبونا. العفو. وأشكر المشاهدين على المشاهدة، وأرجوهم اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى تصلهم الأشرطة القادمة إن شاء الله. أتمنى لك ليلة سعيدة. ليلة سعيدة أستاذ سامي، والشكر لك. شكرا لك كل الملاحظات الحلوة اللي ساعدت. حلو جدا هيك، يعني تعلمنا برضو هاي مشكلة القواعد، هاي أيوة. مشكلة، لأنه احنا بالعربي بدنا نتعلم هذا. هذا طبعا يساعد الذي عنده الكتاب حتى يفهمه أحسن أكثر، لأنه ظاهر فقط بالهذه، فأنا دا أشرح أكثر وأبينه. هيك حلو جدا، هيك حلو جدا فعلا فعلا. المهتم والما مهتم طبعا. لا يعني ما هي بتبقى للي عايز يرجع له كمرجع. مصلحة فيها، اللي ما عنده مصلحة. ايه على كل حال هو واحد ما بيقرأ كتب القواعد كما يقرأ قصة خيالية، لا. أكيد بدون شك. كمرجع. هذه اختصاصات، مختصين يختصون بالله. مختصين، وأكيد هناك ما دام إنه في أكثر من 200 عامة بيستمعوا للحلقات تاعونك، فيعني في هناك مهتمين، وإلا إذا مش مهتمين بضيعوا وقتهم. لا، الحلقة 22 طلع عليها 323 مشاهد. جميل. كثير كثير. 320. لا بأس فيها. نعم نعم. خير وبركة، خير وبركة. بالضبط. خير وبركة، خير وبركة. يا okay، شكرا لك أستاذ سامي. شكرا. ليلة سعيدة. ليلة ورم شريخة. إلى اللقاء يوم الأربعاء، مش هيك ولا يوم الخميس تحب؟ الخميس. خميس، حلو جدا. يوم الخميس. خميس. خميس، إيه الخميس. أيوه. خميس. نعم. okay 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 يا مع السلامة أبونا. السلامة. السلامة، شكرا. السلامة. okay يا السلامة. السلامة.